محمد. يا ابو يوسف، ما قلت لي ذاك اليوم ايش صار وياك ويا هذا ابو عادل؟ يا اخي ابو ماجد ايش سويت فينا؟ ليش؟ ولك بعد شوي يخاف من الشرطة علينا. هذا لا. ابو عادل دمرنا الامور كلها، بس 100% بعد ما يرجع اياها بسطه وها لا. فلوس ماكو. شلون مشكلة؟ كل مرة يحلها ماكو مشكلة. بسطه يا اخي، بعد شوي يخاف من البوليس. لا حول ولا قوة الا بالله. شلون المشكلة هسه؟ شو اسوي؟ عمي أنا عندي حل لك، بعد شو تريد؟ هاي الفلوس انساها والله يعوضك عليها. ان شاء الله. زين هسه أنا إذا الله سهل علي عندي فد محل قريب مو بعيد راح اشتري ان شاء الله. تدري بعد اشغال هواية، هذا المحل وذاك المحل والمخازن والبنايات ما لحق. اذا تقدر تقعد بذاك المحل وانت شريك، من الفلوس ومنك الشغل. اسمع على والدي. حبيبي والديك ولا يهمك، والله يعوضك على ذنيشه ولا يهمك، فدوى لك حبيبي انت. ابو غايب على خير على خير. شو اعطيني فلوس هسه؟ ليش طالب؟ لازم اروح اشتري بضاعة من هنا هسه هسه. شنو بضاعة؟ هسه اعطيني فلوس لازم اروح اشتري. قد ربحت؟ 300% ربح، بس اعطيني فلوس. خل اعرف شنو الموضوع. اعطيني ما تدعو، اعطيني. بس اعطيني مع السلامة. خبر. اعطيني. اوه جت الفلوس. واقول لك الرزق الله يرزقك والله ان شاء الله زين. هسه واحد اجاني ها صاحبي دائما يشتغل وياي. غايب؟ هسه خبرك بعدين. فلوسي داعي. عطيتك فلوس؟ راس الشهر. عندي مشكلة واريد فلوسي هسه. مو قلت لي راس الشهر؟ ماكو لا راس الشهر، تطلع الفلوس قبل ما اجيب لك ابو غاي ذاك الشرطي وي مو قصة، بس انت يعني واحد غايب. ما انا ما احب الشغل. انا ما احب هذا الشغل. والله ما يستحوا الناس. بس ما تخجل. انت احترق. ولك لك لا. ولك لا. ولك البضاعة. كلها احترقت. ولك القبر تقفل. احترقت شريحة صح. دور على الولد هذا ما يصير. السلام عليكم. عليكم السلام. اعرفك من زمان. شلونك؟ شكو خير؟ ها؟ اقول لك حبيبي تفضل بي انا، ها انت معزوم، زوج خالتك، عرفت زوج خالتك عازمك بالفرح، تفضل بي يعني. ما اعرفه ما اعرفه، بس يشتغل وياي دورة مالي صار لي هواي فاتات. صار وياك ها؟ شنو صاير؟ حبيبي شوف، يعني انت ما تعرف شيء عن تجارب الميناء ها؟ لا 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 ما تعرف شيء؟ انا ما اشتغل بالميناء. تجارب الميناء غلطانين، ما تعرف شيء عنها؟ ما عندي خير. والله شنو صار؟ مساكين، قول لي والله شنو مساكين. الموضوع؟ طيب مو بحقك. شوف حبيبي اسكت، لا تقاطعني لا تقاطعني. شوف حبيبي غسل ايدك غسل ايدك، حكي مو علينا. انت لا تلف وتدور، الحكي هذا مو علينا على انتم دولة يعني لازم تحترمون المواطنين. شوف حبيبي هذا بعدين هذا انت شنو مطلوب؟ حاسبك بعدين تحكي. شنو مطلوب؟ اسمعني ايه اذا شو اسمه، اذا انت ها اذا انت تلعب ويانا هاللعب ما يمشي علينا. لا مو قصتي. اسمعني هسه، يا اما هسه تحكي يا اما احنا عندنا اساليب تخلي الطفل اللي بطنه ما يحكي غصب عنه. احكي شنو عن تجارتك؟ ايش عندك تجارة بالميناء غير قانونية؟ ما عندي شيء. لا لا ما عندي شيء. انت الحكي وياك ما يفيد. لا هذا شنو هذا؟ شنو هذا؟ تعال امشي ويانا. امشي امشي امشي. لا حول ولا قوة إلا بالله، هاي آخرتها ياكل فلوس العالم، راح ربوه جوا والله يعلم بعد شو كنت يطلع. الحمد لله رب العالمين. لا حول ولا قوة.